نيون على البرنامج الجامد التطوير بيعمل جوه الجيمز بيعمل كروس بو جوه عين كل مشاهد شاف البرنامج الجامد وما ضغطش زرار اللايك تحت الفيديو. ازاي اعمل انيميشن في بليندر؟ تمام. هو الانيميشن عباره عن كي فريم وكي فريم، حاجه تثبت ان انت كنت هنا ورحت هناك وبقيت هنا ومعانا وقشطه. تمام. هتعمل كده ازاي؟ اول حاجه هتروح هنا عشان ده المكان اللي انت بتتحكم منه في اي حاجه، في اي اوبجكت انت ماسكه. تمام. اعمل كي فريم ازاي؟ من النقط اللي على جنب دي، هنا اللوكيشن، هنا الروتيشن، وهنا السكيل. تمام. انا عايز اتحرك حوالين الجهاز، اروح اعمل هنا كي فريم وعليهم كلهم كي فريم ورايح دماغي، فاهم؟ واجي هنا عند 40 اتحرك مثلا 40 فريم، واروح محرك دي كده، واروح محرك ده كده، وده كده، ودي كده، وده كده، واحرك دي اكتر كمان، اروح جاي كده وكده، وممكن انزل شوية تحت، واروح اعمل بقى عليهم كلهم كي فريم تاني. اوعى تنسى، عشان انت لو رحت هناك وجيت تاني اكنك ما عملتش اي حاجه. تروح دايس هنا وهنا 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 كده، انت عملت كي فريم يثبت ان انت كنت هناك، وكي فريم يثبت ان انت جيت هنا. عايزين نشوف الانيميشن. بس كده.